سلام كم يلهم حجي إذا تري وادلهم نبرت أزيا زبلت نبرت أزيا زبلت نبرت يا حجي نبتقم تاتان نب وصي تاتان كلاليكمن كريئكمن كفتني أزيا زبلت نبرت أبرخا أمانكينا ويك أبسلمات أبوزح نجارات كوينكا كتكملان كتسأللان فيديو خسرحلان تخيل بوزح تقامي نجارات زلوا نبرت إياه أزيو بزحسرة شوعت يرون 83 سنت اللهكم أبناتي تيك توك أتيكم كتجزء واتخوليكم بتعامل زبالة عنجبوت جرهالكم الله بتعامل خبريو فتوهم مستر نبرت مستناتا دولة حستاتن أبكال كتكم تاريخهم كبير زباليو أبزناتي جين أنا كسر حلان بيفوربون كجبرلان سلست فقدني نزيان نبرت دي أنا خشيت سلست فقدني أبناتي أبلينك أتيكم ويكا أبناتي تيك توك أتيكم كتجزء يلابوكم سوم تروحوا أنا خاير بح مالتي كلها أنا بحساب كوينا نتس سلازي حوي حبتي نتباهلنا سرحنا نجبر مالتي حجي تقمتنا زيات وصيتاتن أتقاقمان كريكم فتني تغطلني زيا كم ذا تري وادلهم تزرق حوا مالتي زيا ناي تليفونيا تري وادلهم تزرق حوا مالتي زي تزرق حلو تري وادلهم زي تزرق حو دحر أبزي تقمتوا أبزي أمريت تقمتوا مالتيو أبزي أبلع علي زاءتو ناتا مبرهات له السخاء أبزل لكم تريولهم إذا مبرهات زي أبزنا لكم تريوهم أبزي تؤتوا مالتي نزي بيت تؤتوا أبزي أبلع علي تريولهم أبزي هم جاكم تلتموا مالتي نزي أخم جاكم زور تبلوا قات إيمان الله عيت ودقني تقلا الله تودق لكم رسعوه حجالا تريولهم تقلا الله تودق عيت خلني قال التليفون ناتكم أبيت تحزوا تليفونكم أبزي تحزوا تري وادلهم أبزي تحزوا مالتيو صبوا جركم تبالانس ناتو نخي ودق كم جركم تحزوا مالتي تري وادلهم كم جركم تحزوا جركم تحزوا شعوك كفتبلوا مالتي قال أنت لو نايزيا مخرفين تري وادلهم إذا مخرفين زلوا نز مخرفين كأبيت تقوم أبيت تحزوا وي كم جر كم ساعة ترخبوا وي بخمي من جدي أبزي تري وادلهم أبزال العلم برهتي أتمت تا مخرفين كا تري وادلهم كم دي أجر كا كم دي تري وادلهم أبزي توا مالتي بجد حري تري وادلهم نزي أخذ زور تبلا جزية أيتوصلكم يا كاب 3 مينيت تحلف مالتي نقول لك تقاط أطمع مالتي ريوالهم دي أجر كا أقتم تبلا ريوالهم قلت إمام مالتي نزام مخرفين زي أخمي جر كام تليفون كترخبا وي كم جر كتتكملا وي كم جر كدمصخا بت مخرفين تما حيشون اب تليفون كا وي كأنا بتصرح ده لخبيدو خاطي يخل بزا جمد زياد ريوادلهم زا جمد زياد ريوالهم نزيا نابزا مخرفين ناب دحريت نابزا تؤتوا ريوادلهم نابزي أتؤتوا مالتي نزي خان ناب تليفونكم ترخبوه مالتي نزي جمد زي ناب تليفونكم ترخبوه بخال بلوتوث جركم وين ترخبوه تخوريهم حجي تقمتاتنا زي نوتو كالاي نزيا مسولعكم كله ريد مسجبركم مالتيو مينيتات تجبر اللي خابي فيديو تصرح لها هذه هو تسأل كلها التليفون تقول كاسات سن ويتشجر مو شعوب كيت كا بقطر تجبر له 3-4 مينيت إلو ساب بقطر بقول ياخذ لها كبير كات تسأل ويك أحد بين هاتكون كهات تسأل مالتي خو من دا جبر كات تشجر بك مالتي نخومون خيت تشجر كا زي الله تكون مساء ريواد لهم زي أنا بدي زيادة ريواد لهم زي الله تكون مساء بزي أجركم كونترول تجبروا مالتي بزي أطرح تتوق مالتي فيديو تجبر تدريهم سلوك تسأل تدريهم حجي نعم ما براحة نخيت مبرهات كل لعه في التنية نعيتري إنه لهم سليم دون كل حجو هنا لهم مالتيو كم يجري خط أباب غنيو كم يجري خاء تما شيخ متسيا كتريوهم صبوا عندي دوت أني بالله نيجين كم يجري يم حشان كتريوهم رايوت مبرهات حجو كل عيا مالتي تريود لهم كم يجري يدمقك عند جنات مبرهات خطبر تعط غيري خم دس بلك مالتي أبصل ما تدليخا بروحو بوتا خوي تحت سألت تدليخا وبيدو صار تدليخا كم زجر كاتم حيشة مالتي مملش زبرت أخوي تريود لهم بتعمل دا دمق إن دا برتعي خيد مالتي تريود لهم كتو سغلت غيريخا مملش كان نوخ مين دا قبر كاخد كيت غيريخا بتعمي صبو مبرهات زلوا اتمكري فين كا تراهو بتغيري خمس تليفون كمالتيو صبو جر كاتو تقوملو مالتيو كم زدلكم كا زيها كونترول الله حكم كونترول اسكت طوقلنا كيت كا وطوقا وكيت كا سالنا قال مليلكا كتشجر هاي تخلنيها زي الله تكابيت كابزي اجر كتعتع تبلوت تقدفبت هيك كتولعه شعوب بعلو يرخب مالتي كله بعد تتحجو يسرح مالتي طرح مقط قام طرح زدليكا ترديكم ني تريوا لكم امانكيناكم اب تخدلوا بوتاتات ابرخا اب صلمات اب اندغراب اب غلخونكم كتزاربوا كلكم ويا بزخونه بوتاتات كونكم كتزاربوا كلكم ازيا طقاميت نبرتيا نوشتي بحسر واقا 7 ايرون
83 سنت ابناتي تيك توك بتعمي بزحاسر واقع ابكال كتكون كتريوا تخليهم كده واقع ابناتي جين زحاسرت اللاتكم كتجزؤوا إلا بوكم أبتحتي أبتا تيك توك لينك أتيكم تجزؤوا تخليهم ويك أبتا بورصة تمثل كليك جيركم دايركت تجزؤوا تخليهم سجم زبها يبلون دامسكونكو بزي زجبركم لي نعي كلاتكم تم أبتا زحلفت ويك أب كالي بزح تجبروا زلهم نتفتاتن بتي نعي تدقفون دلهم بتي كاو أتيكم زجزاكم ونبرتن بالتعمي كمسجنكم يدلي كمسجنكم كحلف يدلني أبكت علي بحسب لنا كابز زبلت حيزكم واتسابكم سنايت منيتيو أبكت علي الرغبنا حجين جزءوا كي تحالفكم سسناي كاو ترفه شير لايك لكم محلفو أوكي سسناي أبكت علي